مرحبا حبايبي، شلونكم؟ اليوم راح اسوي لكم كباب عروق. هنا عندنا اللحم والبصل والثوم، طبعا ثرمتهم اني. هنا عندنا مية طماطة، عندنا معدنوس، عندنا نشا وطحين طماطة. وراح نبدي هنا على بركة الله نثرم الطماطة. اني احب اثرم بالايد، واللي يثرم محضرة الطعام فهذا اختياري. اني اشوف الثرم بالايد اطيب للكباب والعروق. هنا بديت اثرم الكرفس. هنا فرغت اللحم والثوم والبصل. ثرمتهم طبعا ناعم مسبقا. هنا ضفت الطماطة. وهنا ضفت الكرفس. هنا ضفت البهارات، كركم وفلفل أسود وملح. طبعا أضيفا كم خاشوقتين نشا وطحين. النشا طبعا يعطيها المقرمشة تطلع. وهنا سر النجاح الكباب عروق هو الطماطة، عجنها مي الطماطة. وهنا بديت بالقلي. وهذا الشكل النهائي للكباب. حبايبي ألف عافية، لا تنسون الاشتراك بالقناة.